السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راني جيتكم فيديو جديد عن الحلوى. طبعا نبقاو فيها هذو الايامات. اليوم راح نخدموا الحلزونه. واش راح نحتاجوا لهذه الحلوى؟ راح نحتاجوا pâte à flan نواره تاع 50 غرام، 250 غرام مارغرين، حبه بيض وفارينه. هذا ما نحتاجو، ما نحتاجوش الخميره، ما نديروش فيها الخميره. راح نبداو على بركة الله. حنديرو الزبدة تاعنا، مع ال flan خدموهم مليح، خدمهم مليح، خلطوهم مليح مليح. هذا ال flan في بلاصة السكر، نحتاجو السكر déjà ال flan راهو حلو، c'est pas la peine نديرو السكر. voilà نديرو pâte تاع ال flan هكا، نخدمهم مليح مليح مع بعض ونعاود نولي لكم. voilà البنات، الزبدة كي خدمتها مع ال flan حنزيد لها دوكا الحبة تاع البيض ونخلطها مليح حتى نتحصل على قوام كريمي. نخدمو بصبعنا هكا. صحكم هكا تخلطوا، تكونوا تخلطوا. انا راح نخلطها مليح نعاود نولي. voilà هذا القوام اللي تحصلنا عليه بعد ما ضفنا الحبة تاع البيض. شوفوا قوام كريمي. وكان راح نزيدو الفارينه نجمعو العجينة تاعنا. انا راح نجمع العجينة نعاود نولي ليكم. voilà البنات، شوفوا العجينة كيفاش تكون طرية. هذه بعد ما جمعتها بالفارينه. راح نجيب ال moule تاع الحلزونه، حنكور العجينة نشوف شحال لازم لي لل moule هذا. ناخذ القيس، ندير حساب تاع حلوة الترك ولا حلقومه ولا واش حبيتو تعمروها. انا راح نعمرها اليوم حلوة الترك، حنوريكم. حنكورهم كامل هكا. ناخذ هذا القيس، نجيب طبسي ونحط فيه هذا الكويرات، نقيس على الحبة الاولى اللي عندها ميزان توزن هكا البنات. voilà هكا ناخذ هذه نفتحها كما راكم تشوفوا هكا، ندير فيها شوية تاع حلوة الترك، هذه ندير فيها شوية تاع حلوة الترك البنات هكا في الوسط كما راكم تشوفوا، ونغلق عليها. ونكور مليح. ونديرها داخل الطابع تاع الحلزونه ولا moule السيليكون تاع الحلزونه. هكا نكمل كامل الحبات ونديرها طيب على درجة حرارة 180 لمدة ربع ساعة إلى 20 دقيقة، ونعاود نولي لكم طريقة التزيين. voilà البنات، هذه هي حلوة الحلزونة اللي خدمناها مع بعض اليوم. نتمنى تكون نالت اعجابكم. اكيد وإلا عجبتكم خلوا لي j'aime la vidéo ولا اعجاب، وتعليقاتكم واقتراحاتكم اسفل الفيديو، وما تنسوش ديروا لي اشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نلتقوا في فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء ومع السلامة.